كل الإثارة والحماس على ال MTV بواحد من أكبر وأضخم ال MMA promotions، والهدف الفوز بحزام Cedar Fighting Championship. تابعوا معنا الجزء الأول من Cedar Fighting Championship 3. 17 fight رح نتابعها اليوم. Are you ready? الجمعة 11 إلا ربع المساء على ال MTV.